النص ديال المغاربة كاملين مرض، مرض نفسي او عقلي، وهذه ماشي هضرتي، هذا ما اكدوا المجلس الاقتصادي والاجتماعي والبيئي في واحد الدراسة دارها على المغاربه، وقال بالحرف ان 48.9% من المغاربة اللي العمر ديالهم اكثر من 15 عام مرض نفسي، بمعنى ان النص ديال الشعب المغربي تقريبا 18 مليون مغربي مضطرب عقليا، بمعنى ان النص من وزراء الحكومة مرض نفسيا، يعني 12 وزير وزيره اللي كيدبروا الامور ديالنا حالتهم العقلية والنفسية ماشي حتى لهي. كذلك البرلمانيين اللي صوتنا عليهم وكيدافعوا على الحقوق ديالنا في البرلمان واللي هما 197 شخص في مجلس النواب و60 واحد في مجلس المستشارين، واش هادو كاملين fous وما عندهمش العقل؟ والادارات العمومية والجماعات والمهندسين والطلبة والاساتذه والاطباء والمقاطعات وزيد وزيد. ايوا انا نيت واش مع النص اللي بعقلو او النص اللي fou اللي هربان ليه؟ كذلك علاش 50% من المغاربة امراض نفسيا؟ اشنو هو السبب؟ واش حنا مسطيين؟ واش حنا ما عندناش العقل؟ واش حنا حمقين؟ واش حنا مضطربين نفسيا؟ فين كاين المشكل؟ الجواب غادي نجاوبوا عليه في الجزء الثاني. الى عجبكم الفيديو المرجو ال partage، والسلام عليكم ورحمة الله.